وغنوجه لهم بانه راه سعيدة شرف شحال من مهرجان مقصيه منه وشحال حتى انا، ولكن ما كنشكيش انا وما غاديش نشكي، لانه كنحمد الله على هذا الشيء اللي انا فيه. غنعطيك غير مثال، مهرجان تيفلت عمري ما شاركت فيه في حياتي. مهرجان مثلا عندك بني ملال اول سنة غنشارك فيه في حياتي. كاين بزاف المهرجانات اللي ما عمري شاركت فيهم. علاش انا ما نتقلقش ونقول لا ما دارونيش ولا؟ كنحمد الله داكشي اللي عندي، حمد به مولانا. الناس كيعيطوا لنا مهرجانات، وحتى لا عيطوا لوحدين اخرين حتى هما من حقهم يخدموا. بالعكس انا مع الفنانين ككل، كلهم الفنانين على راسي، من حقهم يخدموا، من حقهم يكونوا في جميع المهرجانات، وكل واحد كيخدم على راسو راه غادي يعيطوا له وداكشي. وكاين اللي مخه ما كيخدمش راه مثلا كيعيطوا له بحكم انه مثلا عنده تاريخ، بحال مثلا فنانين اللي سبقونا وكبار وداكشي، واخا ما كيديروش الجديد، واخا ما كيخدموش على السوشيال ميديا، ولكن حاضرين لانه تاريخهم يخدموا حاضرهم. شوف راك غير اللي كيبانوا، لا غير اللي كيبانوا في السوشيال ميديا هما اللي كيتحاربوا. مر بزاف ديال الفنانين خدامين كل نهار ولكن ما كيبانوش في السوشيال ميديا، فلذلك ما حتى واحد ما كيهضر عليهم. والناس شوف شجرة عامرة كتضرب لانه فيها التمر، شجرة خاوية راه ما غيهضر عليها حد. وانا دوك اللي كيهضروا عليا راه قلتها لهم 100 مرة، كنحماق عليهم لانهم مركزين فيا اكثر من انا مركزه في راسي. كنقول لهم زيدوا ركزوا فيا باش حتى انا نزيد نجتهد ونعجبكم ان شاء الله، وديك اللي ما كيبغيونيش يوليو كيحماقوا عليا كما كنبغي الجميع انايا.